بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيد الأولين والآخرين ورحمة الله للعالمين نبينا وسيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته الغر الميامين والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المسلمون، نهنئكم بحلول العشر الأواخر من شهر رمضان المبارك، ويا لها من نعمة عظيمة أن يمن الله على من يشاء من عباده بإدراك هذه الليالي الغر وهذه الأيام الزهر التي هي من أفضل الليالي والأيام. وقد كان النبي صلى الله عليه وسلم يخص العشر الأواخر من رمضان بمزيد اجتهاد في العبادات. تقول عائشة رضي الله عنها: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيرها، متفق عليه. وفي الصحيحين أيضاً أنه صلى الله عليه وسلم كان إذا دخلت العشر أحيا ليله وأيقظ أهله وشد المئزر بأبي هو وأمي عليه الصلاة والسلام. وكان يعتكف في العشر الأواخر من رمضان، وهذه سنته عليه الصلاة والسلام وسنة أصحابه من بعده. فينبغي علينا أيها الإخوة أن نغتنم هذه العشر المباركة، وإننا لنهنئ ولاة أمرنا حفظهم الله وقاصد الحرمين الشريفين والأمة الإسلامية بحلول هذه العشر المباركة. والواجب علينا أيها المسلمون أن نغتنم هذه الفرص العظيمة بصلاة الليل، بقراءة القرآن، بالحرص على صلاة القيام والتهجد، والإكثار من أعمال الخير والبر والصدقات والإحسان، لا سيما ونحن في هذه البقاع الطاهرة زادها الله تعظيما وتشريفا وتكريما ومهابة. هذا البيت الحرام الذي من الله جل وعلا علينا بأن نكون من عماره في هذه الليالي المباركة، فشرف الزمان وشرف المكان وشرف العبادة كلها محاور شرف عظيمة ينبغي على المسلم أن يغتنمها بالأعمال الصالحة، فلا يضيع الوقت، فالوقت ثمين جدا في مثل هذه الليالي المباركة. وإن بعض الناس هدانا الله وإياهم يشغل أوقاته في غير العبادة، كالذين ينشغلون في الحرم مثلا أو غيره، في التصوير أو في الهواتف المحمولة أو في متابعة مواقع التواصل. الإقبال على الله في هذه الأيام المباركة، لا سيما في هذا المكان العظيم المقدس الذي ينبغي علينا أن نعظمه، ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. وقد هيئت ولله الحمد والمنة في هذا الحرم الآمن منظومة الخدمات المتكاملة، وهيئت البيئة التعبدية الروحانية، فينبغي للمعتمرين وللمصلين أن يشغلوا أوقاتهم بالعبادة ولا ينشغلوا بغير ذلك، وليحذروا التزاحم، وليحذروا أيضا كل محظور يؤذي أنفسهم ويؤذي إخوانهم المسلمين، في حرص على البيئة التعبدية والبيئة الصحية والبيئة الأمنية التي ينبغي أن نرعاها، وأن نتعاون مع رجال الأمن والجهات المعنية في
والتمسك بالتعليمات والتوجيهات والأنظمة ليتعاون الجميع على البر والتقوى. وعلى المرأة المسلمة التي تأتي إلى الحرم الشريف أن تتقي الله عز وجل، فتحرص على حجابها وحيائها وحشمتها. وهمسة في آذان إخواننا المعتكفين، فنوصيهم وأنفسنا بتقوى الله عز وجل والتفرغ للاعتكاف والعبادة، فقد هيئت لهم ولله الحمد والمنة في هذا الحرم المبارك خدمة المعتكفين على أرقى مستوى ولله الفضل والمنة. فنحمد الله تبارك وتعالى ونشكره، ونوصيهم أن ينصرفوا إلى العبادة فلا ينصرفوا إلى غيرها، إذ الاعتكاف اللزوم وحبس النفس على الطاعة، فهو قطع العلائق عن الخلائق للانشغال بعبادة الخالق جل وعلا. وإنها ليال مباركة تحروا فيها ليلة القدر في ليالي الوتر في العشر الأواخر كما كان عليه الصلاة والسلام. وينبغي أن نحرص على الإخلاص في العمل وعلى الهدي النبوي ولزوم السنة النبوية. تحروا ليلة القدر في العشر الأواخر من رمضان. تقول عائشة رضي الله عنها لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أرأيت إن قمت ليلة القدر ماذا أقول فيها؟ قال: قولي اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عني. هكذا هي السنة، فينبغي علينا أن نحرص على الدعاء وأن نجتهد في الدعاء لأنفسنا ووالدينا وإخواننا المسلمين وولاة أمرنا ولهذه البلاد المباركة وللمسلمين في كل مكان. نسأل الله تبارك وتعالى بأسمائه الحسنى وصفاته العلى أن يوفقنا وإياكم لاغتنام هذه العشر المباركة، وأن يمن علينا بإدراك ليلة القدر. من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. ليلة القدر خير من 1000 شهر. العمل الصالح والعبادة فيها خير من العبادة في 1000 شهر تمر على الإنسان، أي ما يقارب 84 سنة. فلله الحمد والمنة، يا لها من نعمة عظيمة لا يوفق إليها إلا موفق، ولا يحرمها إلا محروم مغبون. وقد صعد النبي صلى الله عليه وسلم المنبر فقال: آمين آمين آمين. ومن ضمن ذلك: من أدرك رمضان فلم يدخل الجنة. فينبغي قل آمين، فقلت آمين. فينبغي علينا أيها الإخوة أن نجتهد في الدعاء وأن نجتهد في العبادة وأن نحرص على اغتنام هذه الليالي المباركة. وستقام صلاة التهجد في الحرم الشريف في 12:45 أي في 1:01 إن شاء الله. كما ستكون ختمة القرآن الكريم في ليلة 29 في الوتر من صلاة التهجد إن شاء الله. نسأل الله أن يمن علينا وعليكم بالقبول. اللهم من علينا وعلى المسلمين بالقبول والتوفيق وإدراك ليلة القدر والعتق من النار اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا، والله الموفق والهادي إلى سواء السبيل. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.